اجتذب اضطهاد الإيغور من الحزب الشيوعي الصيني اهتماما كبيرا من الأمم المتحدة وبقية العالم، وفي الفترة الأخيرة بدأت وسائل الإعلام العربية تتحدث عن الدكتاتورية الوحشية للحكومة الصينية ضد الإيغور المسلمين، ويأمل الإيغور في التخلص من هذا الاضطهاد والاستبداد في أقرب وقت ممكن. في العديد من المدن والمقاطعات في منطقة شينجيانغ ذاتية الحكم لقومية الإيغور تركستان الشرقية المحتلة من قبل الصين، ترسل الحكومة الصينية الشباب الإيغور من الرجال والنساء للعمل في مقاطعات الصين المختلفة على أساس وجود فائض في العمالة ولتخفيف حدة الفقر، وعندما يصلون إلى بيئة جديدة غريبة وعادات مختلفة يتم العمل على تغيير ثقافاتهم وعاداتهم، وتعمل الحكومة الصينية على عدم عودتهم إلى مسقط رأسهم، وبذلك فإن نسبة الإيغور في بلادهم تقل، وهذا يهدف إلى القضاء عليهم. وأيضا يطرد العمال الإيغور المتواجدون في مسقط رأسهم لأسباب هزيلة، ويتم طردهم من عملهم واعتقالهم بدون وجود أسباب منطقية، مما يسبب عدم وجود استقرار اجتماعي وتدمير الآفاق الجميلة للشباب الإيغور. نقلت وكالة رويترز عن كوريا إلكترونيكس تايمز في 13 من أغسطس إن سامسونج للإلكترونيات تدرس تعليق عمليات التصنيع داخل مصنعها للهواتف المحمولة في تيانجين في الصين بسبب الانخفاض الحاد في مستوى المبيعات وارتفاع تكاليف العمالة، وهذا واحد من عدد من المصانع لشركة سامسونج في الصين. وتعتقد وسائل الإعلام الكورية أن سامسونج قد تنسحب تدريجيا من الصين. في المؤتمر الصحفي اليومي قال الأمين العام للأمم المتحدة غوتيريس في مواجهة التوتر الحالي إن الولايات المتحدة وتركيا دولتان مهمتان للغاية، ونأمل بحل الأزمة بين البلدين من خلال الحوار، وتلعب الدولتان أدوارا مهمة، ولذلك لا نريد استمرار هذا التوتر. وفقا لتقرير صادر عن البنك الدولي، فإن طاجكستان تحتفظ ب20% في البنوك والمؤسسات المالية من إجمالي النقد المعروض، أما باقي النقد والذي يقدر ب80% من الأموال النقدية فهو في أيدي الشعب الطاجيكي، وهذا يدل على أن ثقتهم في المؤسسات المالية الوطنية منخفضة للغاية.